السلام عليكم ورحمة الله. اليوم يا اخواني تتكلم عن موضوع تعديل الصوت والشوشرة. وقبل نبدأ لا تقصروا معانا بالاشتراك وتفعيل الجرس واللايك عشان يوصلكم كل جديد. ويلا نبدأ. قد تتكلم عن برنامج هدشن. هو في هذا الخدمات فيه التعديل الصوت وشل الشوشرة، هذه واحدة من خدماته، وفي خدمات واجدة. يا شباب نفتح فتحنا برنامج قبل التعديل، هذا صوتي قبل التعديل. هذا صوت اللي عندك فيه، وهذا صوت هنا الضوضاء، هنا مش الهواء، وهنا صوت الضوضاء بس اللي عينيه. هنا تعديل من عند خرج ضوضاء أول شيء. طيب نروح التأثيرات. إذا التأثيرات أبى أروح تقليل استعادة الضوضاء. في تقليل استعادة الضوضاء في اسمها لقطة الضوضاء المطبوعة. هذه أمر ناس تسويها في شل الضوضاء وتحديد الصوت. ها أمر واحد يعني ناس تسويه. سويته يعني الحين يضع خيار، مثلا يقول لي هل تريد، هل يطلب يقول موافق، يطلع عنده السؤال ولا عادي يسكر مرة. أنا حاط عنده السؤال نهاية، يعني حاط عنده السؤال خلاص كذا. هي خلاص التأثيرات نفس يعني تقليل استعادة الضوضاء نفسها. هنا نروح شكل ثاني غير اسم حد من الضوضاء العملية، يعني نعملها عملي. أول أمر تسوي الأمر هذا، أول تعالي الصوت، نهاية تعليل الصوت. أمر كذا سهل. نقول هنا نسوي هي هذا صوتي قبل التعديل. هذا الصوت شو الحين. هذا صوتي قبل التعديل. هذا الصوت بالتعديل، وهنا الصوت اللي بنعدل فيه. يعني التعديل ولا تعديل وايد هذا السؤال، تعديل خفيف نفس الحالة. تأثيرات تقليل استعادة الضوضاء نفس الخيار اللي قلنا. أمر يمشي على تعديل الصوت وشريط الضوضاء. يعني الناس بتسوي اللقطة الضوضاء مطبوعة، يعني لازم يحفظها هو. يروح ذي الحين حد من الضوضاء عملية يقول لا، ناس تسوي لك اللقطة حق الضوضاء المطبوعة، يعني ذي الحد تسوي لها صوت حتى تضبطها. نفس الحركة. يجي له سؤال يقول نعم يقول موافق. الحين نروح هنا تقليل استعادة الضوضاء، نروح نسوي الحد من الضوضاء العملية.
نفس الحركة اللي سويناها قبل. يمدينا نوخي، يمدينا ما نرتب في 3 شويات أو تعدل فيها أنت. هاي سويناها، ونسوي لها نفس دي، أو نعدل فيها شويات صوت 60 10 9.9. أوكي. وهذا صوتي بعد تعديل. يعني الضعف عشان احنا عدلنا فيه. نسمع الأول. هذا صوتي قبل التعديل، وهذا صوتي بعد التعديل. هنا الصوت معدل. شوف الصوت هذا كيف صوت قوي، وإذا الصوت صار ضعف وصار صوت يعني واضح. كذا إن شاء الله الشرح فهمتوه. لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، يا ليت توصلوا المقطع 50 لايك.